السلام عليكم حبيباتي احبائي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير الحمد لله. اليوم ان شاء الله فيديو جديد غادي ناخذكم معايا في سفر ان شاء الله. كما العادة غادي ان شاء الله نشوفوا الوالدين. غير هاد المرة عندي واحد الوقفة، غادي ندوزو ان شاء الله لقلعه السراغنه. واحد السيدة مرات عمي توفات، غادي ندوز نعزي بنتها ونرتاحوا شوية تماك عاد نكملوا طريق الواد. المهم انتم معايا في اليومية الثانية ديال العطلة ان شاء الله، انتظروا الجديد دائما. من بعد تقريبا ساعتين ديال الطريق احنا وصلنا دابا لمراكش. غادي ندوزو من وسط المدينة باش نمشيو نيشان القلعة ان شاء الله. مراكش الحمراء نديرو واحد دوزه خفيفة من وسط المدينة لان الطريق بعيدة، الا بغينا ندوزو من l'autoroute. احنا دابا وصلنا لمدينة قلعه السراغنه. هذه هي الدخلة ديال المدينة، بلادي وبلاد جدادي. ايوا المهم حنا دابا ان شاء الله غادي نوصلوا لعند السيدة دارت معنا، نتلاقاو حدا المحطة، نتلاقاو معاها ونخليكم دابا حتى من بعد. بعد ما تغدينا ومسكينه فرحات بينا مزيان، ارتاحينا شي شوية وخرجنا شدينا الطريق لوادزم باش يلاه نوصلوا شوية على ضي النهار. كما كتشوفوا الشتا الدنيا فازقه مزيان تبارك الله، وشوفوا الخضرة منظر رائع. شوفوا اللوينات البني والخضار، لوينات رائعين طبيعيين. دابا حنا وصلنا لمدينة سوق السبت، بدا كيظلام الحال ولكن ما عندنا ما نديرو، غادي نمشيو غير بشوية ان شاء الله حيت الطريق شوية ماشي بحال l'autoroute. في الحقيقة باش زوينة الطريق العادية كدوز من بزاف ديال المدن. هذه دابا مدينة الفقيه بن صالح وصلنا ليها، كما كتشوفوا راه راح الليل. ايوا كما قلت لكم غير السلامة وصافي، الواحد يمشي بشوية وراه ما يخاف حتى من حاجة ان شاء الله. المهم غادي نخليكم دابا حتى نكملوا طريقنا ان شاء الله. صباح الخير عليكم احبائي حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكون احوالكم طيبة. البارح وصلنا مع ديك 9 ديال الليل كيف ما شفتوا في الفيديو ان ظلام علينا الحال تقريبا قبل ما نوصلوا للفقيه بن صالح. وصلنا شوية معطلين، صافي ملي وصلت عيانه كما العادة. دزت لدار عكوزتي هي الاولى، جلسنا شربنا كويس ديال اتاي ومن بعد مشيت للدار، لقيت العائلة والحباب كاينين جاو يشوفوا الوالدة لان لقيتها مسكينه عيانه شوية. جات هذيك الزونه، داك ما عرفتش واش كتعرفوا الزونه ولا لا، ومحناتها شي شوية مسكينه، لقيتها زعما عيانه، ولكن الحمد لله غير شافت الوجوه والحباب وشافتني انا وتوقضات. وداكشي علاش نيت طلعت كنصور لكم في السطح لان الدار تبارك الله عامرة والوليدات كيغوتوا ما غاديش تسمعوني مزيان. فضلت انني نطلع نصور لكم في هذا الجو الرائع وتزم فيه الجو شوية مشتوي، كاينه شتيوه مرة كتصب مرة كتزكى، الحال دافي ما كاينش داك البرد القارس اللي مولف كيكون لان فصل الربيع دابا. ايوا قلت نصبح عليكم وهانتم معايا في هذا النهار عاوتاني باش ديما تكونوا à jour معايا وتكونوا تشاركوا معايا اليوميات ديالي في العطله. بداو كيوجدوا في الغدا دابا. هذه شلاضه ديال زعلوك مع مطيشه، وهذا الخبز ديال الدار كيشهي، توحشته والله. وهذا هو الطبق الرئيسي، تبصيل ديال المرقه بالخضره كما كتشوفوا باللحم، نتوما مالي الخير. وهذا ال dessert تفاح والليمون. دابا غنديكم في واحد الدويره في واحد الدار ديالنا اللي هي دار قديمة بقات بالشكل باش تبنات من عهد الاستعمار. هذا هو المتنفس ديال الوالدة ديالي، دايرة فيها النباتات، دايرة فيها جميع انواع الحيوانات اللي غتشوفوا معايا، وكتجي مسكينه هنايا كدوز الوقت ديالها. فيها هاد البير كيجبدوا منه الماء دائما باش يسقيو الحوض. هذه هي الطريقة باش كيجبدوا الماء من البير، كيستعملوا ديك الجراره حتى كيطلع الدلو عامر بالماء، وكيخويو على دوك النباتات والشجيرات اللي كاينين تما، وكيعطيو لدوك الحيوانات اللي تما كيشربوا. هذه الداليه اللي كتخرج العنب، فوقت العنب كتصيبها عامرة كنجيو ناكلو منها. وهذه شجرة ديال البرقوق حتى هي كتخرج شي برقوقات صغيورين. هاد الدار فيها كاع العجائب والغرائب. هذا واحد الفكرون، وكاين فكرون اخر، وكاين قنفود، كاع الكائنات الحية كاينين في هاد الدار. ما يمكنش تقول ان هاد الدار كاينه في المدينة. هاد الدجاج، ها قنيه، جميع الحيوانات الاليفة اللي كتعرفوا كاينه. غنديكم معايا في واحد الدويره خفيفة، غنمشي لبيم لان اكادير ما فيهش بيم. تنجي ديما ملي كتجي الواتزم كنمشي نشوف شنو اخر المستجدات، نشوف الا باقا شي سلعه من نهار الجمعة. والمهم هانتوما معايا، واخا عيانه ما فيا ما يخرج، ولكن قلت نضرب شي دويره قنط. انا دابا راجعه للدار من بعد ما ضربت الدويره ديالي في بيم. شريت غير شي السنان، ما لقيتش شي حاجة، وهنا راجعه كما كتشوفوا الشتا كتصب. المهم اليوم ما كانتش شي حاجة de spécial، باقي فينا العيا ديال السفر وراكم عارفين. يلاه داكشي اللي شفتو درنا الصباح، ودابا درت واحد الكويس ديال اتاي عمرته وجلست باش نشرب نصنت العظام شي شوية صافي. وهادشي اللي كاين هنا، غادي نسالي الفيديو ان شاء الله. المهم كما العادة الى عجبكم الفيديو ديروا لي like، واللي اول مرة كيدخل القناة يتابونا ويضغط على الجرس باش يوصلوا دائما الجديد. الى اللقاء.